هلو. هلا حاحكي عن شيء شوي له علاقه شيء برات السنين. رح احكي عن شيء اسمه سليب ابنيا، توقف التنفس بالليل. في كثير ناس بيشخروا احدى عوارضه الشخير، بس الشخير هو عارض لمشكله كثير كبيره. في كثير ناس لعده اسباب هلا بنحكي فيه، موضوع كثير كبير، رح احاول اكون سمرايز، اكون مختصر فيه. في كثير ناس بيناموا ما بيقدروا يتنفسوا، بتوقف نفسهم، الراس ما بياخذ كثير اكسجين، الشخص ما بيحس بشخيره وما بيحس بمشكله، بس شو بحس؟ بينام 6-7-8 ساعات اللي هن ميبي اقل، بس بيقوم تعبان وبضل كل النهار مثل الزومبي، يعني مش عارف شو بو، بصير يشرب قهوه، ياكل شوجر، ياكل، بصير ياخذ انرجي من غير اشياء، لانه مش اخذ اكسجين انف بالليل، لانه بصير عنده ستوبج هون. هلا النصاحه بتلعب دور كثير كبير، الدايبيت، الادويه بتلعب دور كثير كبير. اذا واحد بياخذ سيديتيف، اذا بياخذ منومات، منوم يس بنوم له راسه بالقوه، بس هون بتقل له السليب ابنيا. السليب ابنيا هي شغله برات السنين، وهون ستوبج اوف ذا بريذنج during sleeping، يعني بيوقف النفس ضمن الليل. نحن حكى سنين شو لنا علاقه بالموضوع. انا صراحه كنت بامريكا وعملت شيء جديد، كورسز جديد، لنا علاقه كل هالانسجه هيدي هون متعلقه بالحنك. واغلب الاشخاص اللي عندهم سليب ابنيا نحن بنعمل لهم تيست اسمه مالابانتي، بنعمل كثير تيستات، يعني ناخذ صور، شوف سقف الحلق قديش كبير، شوف الندوله اللي بتنزل قديش كبيره او مش كبيره، كله بيلعب دور. اغلب الناس اللي عندهم سليب ابنيا عندهم حل واحد ما في غيره، هو السي باب. هي ماشين بيلبسوها بالليل، بتضخ اكسجين، بتضخ هواء بالقوه، وفايوليت الهواء يفوت على الروايه، يعني بالقوه بنخليه يتنفس. بس 90% من اللي بيلبسوا هالمكنه بعد فتره بوقفوا يلبسوها لانها مزعجه. نحن الديفايس حنحكي عنه، اورال ديفايس، شغله محطه بالتم، ما بتحل مطرح المكنه، بس الاشخاص ما بيتحملوا المكنه، ما عندهم حل غير هيك، او بيحملوا الريسك تبع السليب ابنيا. الريسك تبع السليب ابنيا في ناس هي ونايمه بتموت، ممكن يموت اذا وقف نفسه. اوكي؟ هيدا الموضوع بامريكا اللي عم بيتاخذ فيري سيريسلي بطريقه كثير جديه. بس احكي عن برنسيب الشغل تبع السنين. يا ريت عندي وقت اكثر فرجيكم كيف بنقدر نشيل له، نعمل هون مثل باراليزيس للمصل، وبناخذ له حنكه على ابعد مطرح بشكل يسحب معه هالانسجه. يعني اذا بنعمل نحن مثلا سي تي لهي المنطقه وبنشوف هون في بلوكج مسكر بالقسطره، اذا بنعمل ادفانسمنت للحنك وبناخذ سي تي دغري ونشوفه فتح يعني بيتنفس. اغلب الناس بيفكروا انه من المناخير والتم اثنين تيوبز بيكبوا على نفس المطرح، يعني الجسم اذا المخار مسكر بيفتح تمه بيتنفس من تمه، مش هاي المشكله، الشخير بيجي من هون. اوكي؟ المشكله الكبيره هون. هلا نحن بهذا الديفايس فينا ناخذ قياسات عندنا هون، فينا نسحب الحنك على ابعد مطرح بدون ما ناذي الحنك فوق، وبشكل نسحب الانسجه لبرا. اوكي؟ وبنعمل له ريجستريشن، بنبعث كل القياسات كلها على امريكا، وبيجي اورال ديفايس من امريكا فوق وتحت، شخص بيلبسه بالليل، وهيدا فيه سكه، هو نايم بس يسكر السكه لحالها بتاخده على ابعد مطرح بدون ما يأذي له حنكه من فوق، وابعد مطرح بشكل انه يفتح الانسجه هيدي. بيتنفس، بيفتح له بالقوه وفايوليت نفتح هيدي. ما في حل، يا سي باب يا هيدي. حتى بامريكا عم يعملوا هلا اشياء، عم يشتغلوا على سنسورز عليهم هول، يعني سنسور بيقرا النويز، اذا واحد عم يعمل بيقراه بتفتحه عندها على التليفون، سنسور بيقرا الغاز اكسشينج، اذا واحد عم بتغيير الغاز CO2 O2، يعني اذا واحد عم يعمل جرحه في يقراه، يعرف انه عم في CO2 عم يزيد بالجسم كثير، في نقزه. يعني بامريكا اللي بيسوقوا من الايست للكوست شوفيريه، كل يوم بيروح بامريكا فوق ال 200 قتيل شوفيريه بيسوقوا، بينام على الطريق. وعندنا هون بلبنان وين ما كان في كثير ناس تروح ضحايا بينام، بكون قاعد بينام عم يسوق. اوكي؟ فهيدي في حلول بعمل لكم، في سنسورز عم بيركبوهم، لانه جسمه مش ياخذ كثير اكسجين، بضل كل النهار دايخ. في كثير عندهم هي كثير، يعني تقريبا 15% of the population عندهم هي، وخصوصا اذا رجال ناصحين او نسوان ناصحين. التدخين بيلعب دور، الكحول بيلعب دور، نيجاتيف، كلهم هول بيلعبوا نيجاتيف. اوكي؟ تدخين، الكحول، سيديتيف، ادويه بناخذها، النصاحه، شكل العظمه وشكل البالت، يعني اذا تكون عظمه صغيره، الروم ما في سبيس، ما في مطرح كثير كبير للسان، اللسان لحاله بصير يخنق.
في كثير ناس حنكهم بيكون كثير صغير هون مع الهيدي بنشوفهم هون ناعمين كثير، هون ناعمين كثير مع شويه نصاحه، ما في مطرح للسان، اللسان بصير يخدمه بحد ذاته، الشخص ما بيحس بصير يشخر ليقدر ياخذ هواء ليفتح. نحن بهذا الاورال ديفايس فينا نقدم له حنك بشكل هيدا الحنك يسحب الانسجه لقدام يفتح. موضوع كثير شيء كبير وبعده ببدايته نحن عم نبلش نشتغله، بعده ببدايته مع التكنولوجي، بامريكا هلا رايحين لتكنولوجي نانو تكنولوجي اباوت حطوا سنسورز بقلبه، ما بعرف انه مش تكنولوجي يعني حطوا فيهم سنسورز، نقدر نحن نعمل مونيترايزنج، نعرف الشخص كيف بينام يفتح على التليفون. اوكي؟ موضوع كثير كبير وكثير انترستينج وبعده باوله. وثانك يو سو ماتش دكتور وليد زلاق لبنان.